هذه بحيرة طبرية. كان الجزء هذا تبع فلسطين، والجزء هذا اللي هي هضبة الجولان تبع سوريا. الآن كل المناطق.